هداف من الطراز الأول، عاصر جيل العمالقة وعايش الفترة الذهبية للأخضر السعودي ونادي الاتحاد الذي كان معه أول هداف تاريخي. محمد السويد حقق العديد من البطولات مع المنتخب ومع العميد، متوجا جهوده كهداف للدوري السعودي وهدافا للعرب وآسيا. لمع اسم محمد السويد للمرة الأولى مع نادي ضمك في خميس مشيط، وظهر مهاجما موهوبا وهدافا ينتظره مستقبل كبير. نجم مميز جمع المجد من جميع أطرافه. السويد من عائلة رياضية معروفة، إذ أن شقيقي سالم وإبراهيم لعبا للاتحاد والأهلي، كما أن شقيقه الآخر محبوب لعب بدوره في صفوف الأهلي. أنت أحد هدافين الدوري السعودي. نعم صحيح. تتذكر الموسم اللي كنت فيه هداف الدوري؟ نعم بدون شك. بعد انتقالي من نادي ضمك في تقريبا سنة 1984 لعبت الموسم الأول. الموسم الثاني يمكن سجلت 14 هدف. الموسم الثالث حصلت على لقب هداف الدوري، سجلت 17 هدف. وحصلت على لقب هداف العرب 86. حصلت على لقب هداف آسيا في الألعاب الأولمبية في آسيا، الألعاب الآسيوية العاشرة في سيول. وكانت الحمد لله مسيرة ناجحة في نادي الاتحاد. كمال ظافر جهة اليسار، لعبة بالعكس المرمى، والهدف جول. كنت ألعب في نادي ضمك. ونادي ضمك كنت أنا هداف الفئات السنية، الأشبال والشباب والفريق الأول 3 سنوات متتالية. بعدين أصبحت هداف المنطقة، بعدين أصبحت هداف دوري الدرجة الأولى، بعدين هداف النادي في الدوري المشترك. وكانت عندي خطة أني أصبح لاعب دولي وكذلك هداف الدوري. الصعوبة في ذلك الوقت وجود مجد عبد الله. نعم بدون شك أنه كانوا في مهاجمين كبار، يعني ماجد عبد الله، كان فيه حسام بو داود، خذال الدوسري، جمال محمد، سعدون حمود، مجموعة من اللاعبين الأقوياء. يعني كانت الكاريزما اللاعبين كانت قوية جدا. كان في منافسة يعني شرسة يعني بيننا احنا كلنا كمهاجمين، لكن أنا كنت مصر أني أصبح هداف. مين من اللاعبين اللي ساهموا معك في تحقيق هذا الإنجاز في نادي الاتحاد تتذكرهم إلى هذا اليوم؟ والله الفريق كله كان مكتمل حقيقة، لكن كان فيه كابتن صلاح المولد، عبد الله غراب، أيضا كان عبد الله فوال، أيوة مجموعة من اللاعبين، عبد الله غراب، يعني اسماعيل الحكمي كان عنده اوفرات، محفوظ حافظ. الفريق والله ساعدني كله يعني، لكن صلاح المولد كان هو يهيئ لي كرات افضل، لان احنا كنا نلعب ب2 سترايكر، يعني 2 مهاجمين. إذا ما عندك أنت عنفوان في كرة القدم أنك أنت تصبح هداف، تصبح لاعب قوي، تصبح لاعب شهير، مو بس بالعقد، لا داخل الملعب. الإنتاجية أنك تلعب 90 دقيقة وتعلي رتمك في المباراة، كل مباراة تعلي رتمك عشان أنت تصبح دائما لاعب، يعني لاعب يعني نعتبر درجة أولى. عملية الإتقان، التسديد بالراس، بالقدم، الضربات الحرة مباشرة، ضربات الجزاء، هذه مفقودة. الاتقان موجوده غير موجوده في اللاعب في المرحله هذه، باستثناء لاعب يمكن او لاعبين، يمكن عمر السومه، يمكن قوميز وحمد الله.